لقاؤنا يتجدد أصدقائي الأعزاء. نتابع مع بعض 347 الخطأ بعدم وجود اسم الورقة، 346 تحديد عدد الأوراق، 345 لا يمكن طباعة الملف، 344 لا يمكن حفظ الملف، 343 البحث عن الورقة وتحديدها. We meet again with you, dear friends, we follow together. 347 error not having a sheet name. 346 specify the number of papers. 345 the file cannot be printed. 344 the file cannot be saved. 343 find and select the sheet. الفقرة الأولى 347 في حال حدوث خطأ متوقع حدوثه. The first paragraph. 347 if an expected error occurs. درسنا اليوم أيها الأصدقاء وصلنا إلى الملحق المتوقع حدوثه، أي أننا اليوم نطلب في هذا السطر أننا يجب أن يذهب إلى ورقة عمل رقمها 42. إذا كانت هذه الورقة غير موجودة يطلب إضافة ورقة عمل اسمها 42. فإذا في البداية نطلب إذا وجود خطأ برمجي يبدأ الذهاب إلى جيم. جيم تقول أنا أنفذ أمر يطلب مني إضافة ورقة عمل اسمها 42. أما إذا كان موجود إذا كانت موجودة هذه الورقة تحدد وتذهب إلى خلية A1 فيها وتسجل تاريخها ثم تغلق البرمجة. لا يوجد داعي لكي تكمل لأننا نقع في مشكلة أخرى. فإذا المبرمج عندما سوف يطلب هذه البرمجة يجب أن يكون متوقع أن هذه الورقة التي رقمها 42 إما أنها موجودة وإما أنها غير موجودة. فإذا كانت غير موجودة يجب أن يضع هذا السطر البرمجي. نحن الآن سوف ننفذ السطر ولنرى ماذا سوف يتم. الورقة موجودة وتم تسجيل التاريخ والوقت بها. عندما نضيف ورقة جديدة ونحذف 42 نحذف ورقة 42. الآن عندما ننفذ هذه الورقة ننفذ هذه البرمجة نلاحظ أنه تم إضافة ورقة 42 لكن لم يتم تسجيل أي شيء فيها. عندما نعود ونطلب البرمجة نلاحظ أنه تم تسجيل تاريخ اليوم فيها. فإذا المستخدم الآن أو الذي يتابعنا المبرمج عرف أن هذه البرمجة تنفذ خطوتان، مرحلتان، طريقتان، مهمتان. المهمة الأولى عندما تكون موجود الورقة 42 يتم تنفيذ هذه الأسطر وتنتهي البرمجة. وعندما لا يكون موجود صفحة الورقة 42 تنتقل إلى هذه المرحلة ويتم إنشاء ورقة اسمها 42. عملية التحكم بالأخطاء. الفقرة الثانية 346 يسأل المستخدم عن عدد أوراق العمل التي يريد إنشاؤها. Second paragraph. 346 the user is asked how many worksheets he wants to create. درسنا اليوم أيها الأصدقاء أننا نسأل المستخدم كم عدد أوراق العمل التي يريد أن تنشأ برمجيا في هذا المجال.
هذا هو الملف لديه ورقة عمل واحد. لنفترض أننا نريد إنشاء ورقة عمل ل 31 يوم، أي لكل يوم ورقة، فإذا سوف نضغط هنا عدة نقرات إلى 31 ليتم إنشاء هذه الأوراق. أما في هذا السطر البرمجي الذي يقول أننا في this workbook عندما نضغط النيو شيت، عندما نضغط على زر إنشاء ورقة يتم من المتخيل إظهار هذه الرسالة التي تم دراستها في الدرسين أو قبل عدة دروس. يسأل المستخدم كم عدد أوراق العمل التي تريد إنشاءها. فإذا نحن عندما نضغط على هذا الزر تتحول البرمجة إلى هنا، لأنها هي خاصة بالنيو شيت. فإذا نحن اليوم أخذنا خاصة الثالثة أو الميزة الثالثة، البرمجة الخاصة هي النيو شيت. تم اختيار قبل الطباعة وقبل الحفظ وقبل الإغلاق، يوجد عدة أمور. فإذا عندما يحدد المستخدم عدد الأوراق التي يريدها، هنا يتم إرسال أمر إلى الملف الإكسل لإضافة عدد أوراق بالعدد الذي تم تحديده من قبل المستخدم. الناقص واحد يدل أننا أخذنا الرقم الصح، لأننا عندما نحدد 30 إنه عن طريق البرمجة يأخذ من 0 إلى 39. فإذا تم تحديد 30 ملف إكسل، 30 ورقة عمل موجودة في هذا. لنرى كيف تتم البرمجة. فإذا عندما ننقل هنا ونقول له 33، نلاحظ تم إنشاء 33 ملف إكسل في هذه البرمجة. ما تم إنشاؤه هنا أننا يوجد أسطر برمجية خاطئة. عندما ننشئ واحدة تعود وتظهر لنا البرمجة، لكن توصلنا إلى الهدف الذي نحن نرجوه، أننا حددنا عدد الأوراق التي نريدها وحصلنا على 33 ورقة. الفقرة الثالثة 345 لا يمكن طباعة الملف. Third paragraph. 345 The file cannot be printed. اليوم أيها الأصدقاء في برمجة جديدة تمنع المستخدم من طباعة هذا الملف الإكسل. إنها نفس الخطوات، لكن اخترنا خيار جديد من خيارات this workbook. نحن في الدرس الماضي استخدمنا قبل الحفظ، اليوم نستخدم قبل الطباعة. إذا طلبنا أمر طباعة سوف يقول لا تستطيع طباعة. فإذا رسالة واضحة للمستخدم. طبعا نحن الآن نستطيع أن نأخذ سطر لكي نوضح البرمجة. هذا السطر موجود جاهز، والإنصب أيضا جاهز. ما تم تسجيله هو فقط cancel true. cancel true توقف عملية الطباعة. أما هنا رسالة توضح للمستخدم أننا لا نستطيع طباعة هذه الملف. تم برمجة موضوع معين في مكان معين للطباعة لمنع الطباعة. درسنا اليوم كان مشابه لدرس يوم أمس، لكن أحببت التفصيل لعملية البحث عن المستقبل ضمن ملفات اليوتيوب. الحمد لله توصلنا إلى 400 ملف فيديو موجود، وأيضا لدينا تسلسل على 180 تسلسل خاص بهذه الدروس. عندما نضع عملية طباعة تظهر لنا هذا الأمر. الفقرة الرابعة 344 لا يمكن حفظ الملف. Fourth paragraph. 344 The file cannot be saved.
اليوم أيها المبرمجون أننا نوقف تنفيذ أمر حفظ ملف الإكسل. هذا الأمر مهم جدا ومفيد، أننا لا نريد للمستخدم أن يحفظ هذا الملف. لماذا؟ لأمور خاصة تهمنا، أننا يمكن أن نصنع ملف إكسل يخزن معلومات مؤقتة تذهب إلى ملف آخر، وعندما نغلق هذا الملف لكي لا يظهر عملية هل تريد حفظ أو يحفظ هذه الملفات التي لا تهمنا، فإذا نحن في الأساس نوقف حفظ هذا الملف. أما هنا يظهر رسالة للمستخدم ويقول له أنك لا تستطيع حفظ الملف. كيف تم برمجة هذا السطر؟ نحن دخلنا هنا في this workbook، لم نسجل في الموديول هنا لم نسجل، ولم نسجل باليوزر فورم لم نسجل، فقط سجلنا هنا في this workbook، ولم نسجل بالشيت في خصائص الورقة العمل الأولى. سجلنا في الملف بشكل عام. في الملف بشكل عام لدينا عدة تحكمات، إحداها هي قبل الحفظ. فإذا نحن الآن لدينا عدة خيارات في هذا الإكسل، سوف نأخذ هذا الخيار. هذا السطر الأول التحكمات جاهزة والمتغيرات جاهزة، لا نغير فيها شيء. default save. ماذا نكتب هنا؟ نكتب أولا cancel true لكي يوقف هذا الأمر، وزيادة للمستخدم لكي يعرف أن الملف لم يتم حفظه نعرض لديه message box رسالة تقول لا تستطيع حفظ الملف. لنرى ما سوف يعرض. لا نستطيع تنفيذها هنا لأنها برمجة معمولة عند الحفظ، فإذا نحن نطلب الحفظ هنا. نرى أن ظهرت لدينا الرسالة التي تقول لا تستطيع حفظ الملف. البرمجة مفيدة جدا. نستطيع أن نوقف هذا السطر وبالتالي لا يحفظ الملف، أو أن نتركه. الفقرة الخامسة والأخيرة 343 البحث عن الورقة وتحديدها. Fifth paragraph. 343. Find and select a sheet. بسيط جدا لأننا نستخدم سطر برمجي واحد الذي هو نافذة تظهر للمستخدم ما يريد كتابته. هذه هي تم تعريف متغير قيمة فاريانت لأننا لا نعرف ما سوف يسجله من اسم ورقم مربوط، ونطلب منه إدخال input box نافذة لندخل فيها نص أو أرقام معينة. والسطر الأخير هو تفعيل شيت 1. هذا سطر غير مهم برمجيا في حديثنا اليوم، لكن نحن نتعلم هذا السطر. إنه يطلب مننا أن نسجل. اكتب اسم الملف. هذا النص الذي وضعناه نحن تم إظهاره هنا، ويوجد زر ويوجد بالكانسل، ونسجل الذي نحن نريده. ما يتم تسجيله لا يتبرمج بأي مكان، لا نلاحظ القيمة المسجلة ذهبت إلى خلية معينة، لكن عملية أننا نظهر ونبرمج واجهة إدخال لكي نطلب من المستخدم أن يدخل اسم الملف الإكسل أو يدخل عدد الطلاب. أشكر متابعتكم أصدقائي. أرجو أن تكون هذه المعلومات مفيدة لكم وتطور عملكم ضمن برنامج الإكسل. إلى اللقاء في الأسبوع القادم. Thank you for following, my friends. I hope this information is useful to you in the development of your work within the Excel program. See you next week.